c'est quoi un atome? C'est une particule extrêmement petite constituant la matière. Tout simplement, هي واحد la particule أو واحد العنصر extrêmement petit صغير بزاف لدرجة أننا ما نقدروش نشوفوه بالعين المجردة وحتى بالمجهر ما نقدروش نشوفوه. تيخصنا واحد المجهر اللي هو أتوميك ولا مجهر ذري اللي هو قليل، يعني خصو واحد الدقة عالية باش نقدروا نشوفوا الاتوم اللي كتكون لنا العناصر كونستيتيون لا ماتيير اللي كتكون لنا المادة. وملي كنهضروا على المادة هي الخشب، هي البلاستيك، هي الذهب، هو الماء، الريح اولا الهواء عفوا، هي التراب، هي هادوما المواد اللي كنهضروا على لا ماتيير راهما هادو المواد، ولا لي تيسو ولا الثوب الى غير ذلك. ان اتوم est désigné par un symbole chimique. دونك حنا ملي كنهضروا على لاتوم راه كاينين بزاف ديال المواد وكل ماده عندها لاتوم ديالها، عندها لي زاتوم مناش كتكون. دونك العلماء باش ما يبقاوش يخلطوا بيناتهم اتفقوا انهم يديروا دي سامبول شيميك. واسهل طريقه باش دير ان سامبول شيميك هو انك تقبط اللتر الاولى اللي كتكون هذاك الكلمه باللاتينيه وتعتبروه سامبول. انا غادي نشرح لكم كيفاش دابا. Les scientifiques représentent les atomes par des sphères de couleurs et de diamètres différentes. وباش يمثلوهم عبروا عليهم عن طريق دي سفير او كريات، وكل مثلا اتوم عطاوها واحد لون مختلف وديامتر مختلف. يعني مثلا الكربون لا سفير ديالو ولا الرمز ديالو هذا كبر من ديال الهيدروجين الى غير ذلك. دونك احنا غادي نشوفوا التسميات كيفاش داروا، غادي نشرح لكم بالضبط التسميات كيفاش داروا. مثلا نقبطوا الهيدروجين، ذره ولا لاتوم ديدروجين او ذره الهيدروجين. الهيدروجين بالعربيه. تري بيان. دونك حنا بغينا نشوفوا التسميه ديال هاد لاتوم ديال الهيدروجين. شنو قلنا؟ كنقبطوا الحرف الاول ديال الكلمه اللاتينيه، هذه هي الكلمه اللاتينيه ديال الهيدروجين. الحرف الاول شنو هو اش. دونك هذا هو غتكون الذره. لو سامبول دو لاتوم هيدروجين اي اش. دونك لو سامبول سي اش. ناخذ ذره واحده اخرى، ناخذ مثلا لو كربون. دونك قلنا هو الحرف الاول، دونك عندنا هو سي وديما كتكون ماجيسكول. دونك لو سامبول ديال لاتوم كربون ولا ذره الكربون هو سي ماجيسكول. ناخذ رمز واحد اخر او ذره اخرى، ناخذ الكلور. الكلور هو الماده اللي مكونه الماء جافيل. دونك الكلور الرمز ديالو الا جينا نديو على القاعده العامه هو الحرف الاول، ولكن الحرف الاول عندنا هو السي. دونك غادي نحطو السي. اش غيوقع لنا هنا؟ غادي تخلط لينا مع ذرات الكربون. فكروا العلماء بكل بساطه انهم يزيدوا له حرف اخر من الكلمه ويكون بالمينيسكول، يعني يكون بحرف صغير ماشي بالحرف الكبير. دونك هما فكروا انهم يزيدوا له ال ورجعات الذره سميتها سي ال، سي ماجيسكول و ال مينيسكول. غادي نشوفوا هادشي في التطبيقات اكثر، التسميات غادي تولفوا عليهم اكثر. دونك لحد الان واضحين. تري بيان. غادي نحاولوا نعمروا هاد لو طابلو من خلال هاد القواعد اللي قلت لكم. واضح؟ دونك بالنسبه للاكسجين لو سامبول ديالو هو الحرف الاول من الكلمه باللاتينيه، دونك هو او، وما تنساوش انه ماجيسكول. بالنسبه للهيدروجين قلنا هو اش، هو الحرف الاول. وبالنسبه للكربون هو سي. بالنسبه للازوت، الازوت راه هو كلمه ولكن ماشي الاصل اللاتيني ديالها، الاصل اللاتيني ديالها هو لو نيتروجين. دونك شنو غادي نسميو لو نيتروجين؟ كيبدا بان. دونك ان ماجيسكول هي الرمز ديال ذره الازوت. والكلور قلنا بلي هو سي ال. واضحه؟ دونك لحد الان هادو هما طريقه باش كنعرفوا لو سامبول ديالها. دابا غادي نشوفوا لي ريبريزونطاسيون ديالهم ولا الكريات. عندنا الهيدروجين بلون، هادو ذرات بحال تقدروا تقولوا هما الذرات الاكثر استعمالا اولا هما الذرات المهمه. دونك خصكم تعقلوا لي عليهم مزيان، بحال هاد الرموز تحفظوهم باركور، تعقلوا عليهم مزيان اولا على الاقل تفهموا الطريقه باش خدمناهم. دونك هنايا في لي سامبول عندنا بالنسبه للهيدروجين عطينا له اللون ابيض، يعني واحد الصفار ما فيها والو، يعني ملونه باللون ابيض بلون.
لو كربون بالنوار، l'oxygène bleu rouge. هنا ما لونتهاش bleu rouge مي نورمالمون راه خصكم تلونوها bleu rouge. l'azote bleu داكوغ، والرمز ديالو قلنا هو الان. والكلور بلو فير، وهو واحد الكريه اللي هي كبيره في لو ديامتر هو والكربون. دابور نشوفوا هاد لا بتيت ديفينيسيون. لا موليكول est une particule microscopique. ملي كنقولوا ميكروسكوبيك يعني ما نقدروش نشوفوها بالعين المجرده. On ne peut pas la voir à l'œil nu. خصنا ضروري un microscope. Composé d'un nombre limité de mêmes atomes appelés monoatomiques ou de différents atomes appelés polyatomiques. انا غادي نشرح لكم كل وحده شنو كتعني. هاد لا موليكول نقدروا مثلا نجمعوا جوج د لاتوم ديال الكربون يعطيونا موليكول مثلا، غير مثلا، هادشي ما كيعنيش انه صحيح في الشيمي. دونك الا جمعنا جوج ديال لي زاتوم بيان 3 او بيان 4 غادي يعطيونا واحد الموليكول، هي بحال مجموعه من الذرات. c'est un ensemble d'atomes. دونك هادوك لي زاتوم نقدروا نختاروهم ديال لا ميم اتوم، يعني نقدروا نختاروا مثلا غير ذرات الحديد او لا غير ذرات الاكسجين او لا غير ذرات الهيدروجين. الا جمعنا واحد الموليكول وكتكون فقط من ذرات متشابهه يعني ميم اتوم غتسمى لنا موليكول مونو اتوميك. شنو قلت لكم في الدروس السابقه؟ مونو كتعني احادي، يعني احاديه الذره. إلا جمعنا ذرات مختلفة، مثلا قبضنا وحيدة من ذرات الحديد، الأخرى ذرات الأكسجين، عاوتاني وحيدة من ذرات الهيدروجين، جوج من ذرات الكربون، مثلا كونا واحد لا موليكول، هذيك لا موليكول غتسمى بولي اتوميك أو متعددة الذرات. ما فيهاش نوع واحد ديال الذرات، فيها عدة أنواع مختلفة من الذرات. نعطيكم ان اكزامبل تو سامبلومون. لو ديوكسيجين، شنو لو دي؟ قلتها لكم في الفيديوهات السابقه، تقدروا تمشيو تشوفوهم. لو دي كتعني ثنائي، يعني جوج. لو ديوكسيجين يعني جوج من ذرات الاكسجين. جوج من ذرات الاكسجين كتعني جوج من نفس الذره. دونك سي اون موليكول مونو اتوميك، احاديه الذره، يعني نفس الذره ولا ذره متشابهه. بالنسبه لو غنسبق لكم هذه، واخا عاد غنشوفوها هنايا في هذه الفقره. لو كيتكون من ذرتين، الرمز ديالو هو H2O، كيتكون من ذرتين الهيدروجين وذره واحده الاكسجين، اذا هو متعدد الذرات. دونك سي اون موليكول بولي اتوميك، متعدده الذرات. صافي لحد الان عرفنا بلي لا موليكول هي ان غروغروبمون داتوم او لا تجمع ولا واحد بحال كنجمعوا ذرات وكنكونوا واحد لا موليكول. وعرفنا باللي كاينين جوج ديال الانواع. الا كانوا هذوك الذرات اللي كيكونوا لينا الجزيئه ديالنا او لا موليكول ديالنا متشابهين او من نفس النوع، كنسميوها اون موليكول مونو اتوميك. الا كانوا مختلفين كنسميوها اون موليكول بولي اتوميك. اسكو سا كلير؟ دونك ندوزو دابا لا فورمول شيميك، كيفاش غنعبروا عليها كيميائيا هاد لا موليكول، كيفاش غنعبروا عليها باش تجينا سهله، ما بقاوش نقولوا موليكول دو. نو، حنا بغينا شي رمز كيميائي اللي يسهل لنا اننا نخدموا بها. من بعد غتعرفوا علاش درنا هاد الرموز من بعد ان شاء الله في الدروس اللاحقه. لا فورمول شيميك دو لا موليكول، كيفاش غنكتبوا هذيك لا فورمول شيميك؟ لا موليكول دو اي كومبوزي. دونك انا باش نسهل عليكم هاد الطريقه عطيتكم 1 2 3 اكزامبل اللي غيبينوا لكم بواحد الطريقه سهله جدا كيفاش تقدروا تكتبوا لا فورمول شيميك ديال لا موليكول. دونك اول حاجه خدينا لا موليكول دو، بغينا نكتبوا لا موليكول دو، عطاونا في المعطيات كيعطوكم بحال ان اينونسي، بحال واحد المساله انت كتقدر تحاول تلقى ليها الحل، والحل هو انك تلقى لا فورمول شيميك ديال هاد الموليكول ديال لو. دونك لا موليكول دو اي كومبوزي دو دو اتوم هيدروجين. دونك هاد الجزيئه ديال الماء كتكون من جوج ذرات ديال الهيدروجين وذره واحده ديال الاكسجين. سا فورمول شيميك اي. دونك حنا دابا المطلوب منا هو اننا نكتبوا لا فورمول شيميك ديالها. دو اتوم هيدروجين ان اتوم اكسجين. دونك لاتوم هيدروجين حنا عارفين الرمز ديالها هو الحرف الاول اللاتيني من الكلمه باللاتينيه اللي هي اش. هذا هو لو سامبول ديال اتوم هيدروجين. شحال عطاونا ديال ذره د الهيدروجين؟ جوج، ماشي غير وحده، جوج. دونك هذيك جوج راه خصنا نكتبوها. فين غنكتبوها؟ غتجيو لي اليمين اسفل وغتكتبوا هنا جوج.
صافي. غنمشيو للذره الثانيه اللي كتكون لينا هاد لا موليكول. عندنا لاتوم اوكسجين، الرمز ديالها هي او. وشحال عطاونا ان اتوم دوكسيجين. ملي كتكون عندك غير ذره واحده ما كتكتب حتى شي رقم هنا. الا ما كان حتى شي رقم هنا هادشي كيعني انه كاينه غير ذره واحده. الا كانت من جوج لفوق كتكتب لتحت ضروري ومؤكد باش نعرفوا حنا ملي نشوفوا لا فورمول نعرفوا شحال من ذره ديال الهيدروجين مثلا عندنا في هاد لا موليكول ديالو. دونك هنا غادي نجيو غادي نستفوا هادو بطريقه انها تعطينا لا موليكول ولا فورمول شيميك ديال لا موليكول. كيفاش غنحطوا؟ واش غنحطوا الاش هي الاولى ولا الاو هي الاولى؟ غادي نتبعوا الترتيب الفابي. دونك في الالفابي شكون اللي كتجي الاولى، الاش ولا الاو؟ الاش بيان سور. دونك غادي نحطوها هنا الاش ولاصقه فيها دو صغيره كتكتب لتحت، وعاد غادي نحطو حداها. ما غادي نديرو لا فاصله لا نقطه لا حتى حاجه، غنحطوها حداها بحال هكا وما غنكتبو حتى شي حاجه. دونك شنو هو الرمز الكيميائي ولا لا فورمول شيميك ديال لا موليكول دو؟ كتقرا اش كتهبط لتحت تقرا شحال عندك د الاش، دو زو، اش دو زو. اسكو سا كلير؟ الا ما بانت لكمش دابا راه غتبان لكم مع لي زوتر اكزامبل، سينو راه غتبان لكم في لي زيكزارسيس اللي تبقاو تمرنوا عليها. دايوغ غندير لكم دي فيديو ديال لي زيكزارسيس باش تمرنوا، لان هادشي سورتو خاصو براتيكي او تخدم لي زيكزارسيس وتحاول تقلب على لي فورمول شيميك ديال بزاف ديال لي موليكول باش تقدر تجيك هادشي ابري ساهل. دونك هنا حطينا اش دو زو. اش دو زو هو لا فورمول شيميك ديال لا موليكول دو لو. الماء اللي كنشربوه لا فورمول شيميك ديالو راه هو H2O. Donc ننتقلوا لواحد الدوزيام اكزامبل هو la molécule de monoxyde de carbone. Donc la molécule de monoxyde de carbone est composée de un atome. D'ailleurs ملي كنقولوا monoxyde راه un atome d'oxygène, un atome de carbone. Un atome d'oxygène شحال؟ دونك عندنا O. قلنا ملي كتكون 1 ما كنكتبوا حتى حاجه هنا. Un atome de carbone عندنا 1 دونك C. très bien. ما غنكتبوا حتى حاجه هنا حيت عندنا غير ان اتوم دو كربون. دونك هنا غادي نحطوا لا فورمول شيميك ديالنا. اسكو سا كلير؟ لا فورمول شيميك ديال لو مونوكسيد دو كربون ولا غاز احادي. هذا راه هو الغاز السام المسؤول على الاختناقات في الحرائق، ولا مثلا ملي كيتسرب لينا كنكونوا خدامين بفورنو او لا شوفو ديال الغاز، هذا هو الغاز اللي مسؤول على الاختناقات، هو لو مونوكسيد دو كربون ولا احادي اكسيد الكربون. دونك عندنا لو او و لو سي. باش غنستفوهم هنا باش نكتبوا لا فورمول شيميك خصنا الترتيب بالالفابي. غنمشيو نرجعوا نشوفوا الالفابي ديالنا شكون كتسبق سي ولا او. بيان ايفيدامون لو سي. دونك غادي نحطوا سي و ابري غنحطوا او. دونك سي ما عندنا حتى حاجه هنا، دونك ما عندناش شنو غنهبطوا نقراوه. دونك غنمشيو نيشان الاو. دونك لو سي او هو غاز احادي ولا هو جزيئات احادي اكسيد الكربون. اسكو سا كلير؟ دونك ننتقلوا لو ديرني اكزامبل. توا لو ديرني اكزامبل عندنا لا فورمول لا موليكول دو ديوكسيد دو ديوكسيجين. لو ديوكسيجين او لا ثنائي الاكسجين هو الغاز اللي حنا كنستنشقو دايوغ الهواء وكناخذوا الرئه ديالنا تاخذ غير لو ديوكسيجين، هو اللي مهم للتنفس ديالنا ككائنات او لا كانسان. دونك لا موليكول دو ديوكسيجين اي كومبوزي دو deux atomes d'oxygène. ها هو لو ديوكسيجين. دونك جوج دي قلنا هو دو. دونك لو ديوكسيجين deux atomes d'oxygène. شنو الرمز ديال الاكسجين؟ او ماجيسكول. وقالوا لينا deux atomes d'oxygène. دونك خاصنا نكتبوا واحد جوج لتحت. تري بيان. صافي عندنا غير deux atomes d'oxygène، ما عندناش شي اتوم وحده اخرى. La molécule de dioxygène est composée juste de deux atomes d'oxygène. Donc la formule chimique ديالها غتكون بكل بساطه O2. هذا هو لو ديوكسيجين. نرجعوا نديروا واحد المراجعه ديال هذا المونو اتوميك والبولي اتوميك اللي قلنا هنايا. مونو اتوميك هنايا لا موليكول ديالو واش بانت لكم مونو اتوميك ولا بولي اتوميك؟ دونك هنايا عندنا ذرات مختلفه، عندنا لو اش وعندنا لو او. دونك هذا راه بولي اتوميك. تري بيان. بولي اتوميك او متعدد الذرات. راه ما لقيناش غير حرف واحد، لقينا جوج ديال لقينا الاش ولقينا الاو، كل وحده ذره ديالها مختلفه على الاخرى، دونك متعدد الذرات. نجيو لو مونوكسيد دو كربون. عندنا لو سي وعندنا لو او، جوج ذرات مختلفين، دونك حتى هو بولي اتوميك. نجيو عاوتاني لدوز اتوم دوكسيجين. عندنا من نفس الذره عندنا جوج ديال الذرات، ولكن راه نفس النوع. عندنا لو او غير الاكسجين، دونك هو راه
mono atomique. اسكو سا كلير؟ دونك لحد الان غادي نعاود ندير لكم جزء اخر باش نكملوا الدرس ديالنا ان شاء الله. الا كانت عندكم شي تساؤل شي حاجه ما فهمتوهاش مزيان ولا بغيتوني نزيد نوضحها لكم كتبوها في لي كومونتير. ميرسي ا توس، او revoir.